وغير بشوية ديال صدر الدجاج، فليفله حمراء، فليفله خضراء والبصله حريف. وهانتي درتي مسيمنات للفطور رمضان، يا سلام كيجيو لذاذ ومقرمشين. نجيبو مقيله نديرو فيها زيت المائدة وزيت الزيتون، البصيله خضريه، فلفله حمراء، فلفله خضراء، نديروهم يتشحروا. من بعد ما يطيحوا شوية نديرو عليهم التوابل، سكنجبير. المقادير غنخليوكم بالتفصيل في الاسفل الفيديو. صدر ديال الدجاج راه هو من بعد ما طابت غنخليوها ترتاح شوية. نجيبوا العجينة، غنخلي لكم حتى هي مقاديرها في اسفل الفيديو. نقطعوها كويرات، كنستعملوا الزيت والزبده باش كنورقوها على هذا الشكل هذا، ونسرحوها وناخذوا الحشو ونبقاو كنعمروا فيها بهذا الشكل هكا. ونديروا الفرماج موتزاريلا والفرماج ايدام اللي حكيناه بالحكاكه à râper، نعمروه. نديروا الكويره الثانية نسرحوها حتى هي بالزيت والزبده، نعاودو نديروا فيها الحشو نفس الطريقة كنتبعوها، ونديروا فيها المسمنه اللي عمرنا في الاول، نسدوها بهذا الشكل هذا وغطيب على الجهة الاولى، ونعاودو نرشوها بشوية ديال الزيت ونقلبوها على الجهة الثانية باش تحمر مزيان وتجي مقرمشه. نتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر، صراحة كتجي سهلة ولذيذه ومقرمشين او رائعين ما تشبعوش منهم، خصوصا في هذا الشهر الكريم كنحتاجوا الشهيوات اللي كنوعوا المائدة ديالنا.